خوتي خواتاتي كي دايرين لاباس عليكم؟ شي تعاودوا مزيانين. سمحوا لي على التاخير هذا لاني كنت تنبريباري واحد بطوله جراند سلام، ما نقدرش نصاوب لكم شي فيديو. سمحوا لي بزاف على تنعتذر على التاخير هذا. جيتكم اليوم ان شاء الله. قبل ما غادي نبدا نبريباري بغيت ننزل شحال من فيديو في هاد الايام هذه قبل ما نبريباري لبطوله العالم ان شاء الله ديال ابو ظبي. لعبت الحمد لله، لعبت جراند سلام ابو ظبي، جبت المركز الثالث. ودابا غادي قبل ما نبدا كما قلت لكم كما غادي نبريباري قبل ما نبريباري وغادي ننزل لكم شي فيديوهات ديال بريباراسيون ديال بطوله العالم ان شاء الله في الجيجيتسو. بغيت نهضر لكم اليوم، جيت اليوم باش نهضر لكم على الجيجيتسو، تكنيك الجيجيتسو اليوم في كمبتدئ. بتنزل على الجيجيتسو كمبتدئ. كاينين شي ناس ينزلوا تيدخل لك اليوتيوب، انا ماشي تنهاجم الناس ولا ماشي ضدهم، تيشوف شي تكنيك ديال الناس بلاك بيلت هاي ليفل، يعني مستواه عالي بزاف، هذاك ما عرفت شحال تدرب عليه من مره عاد باش طبقه. تيجي هو تيبغي يطبقه وهو مازال حزام بيض اساس، عاد باش انك تتجهز انت الحزام الابيض تتجهز للازرق، والازرق تيتجهز البنفسجي، والبنفسجي تتجهز عمرك البراون، والبراون تيجهزك صافي المرحله الاخيره للحزام الكحل. وكاينين حزام كحل واحمر، هو نفس الحزام، كاين كحل احمر وكاين كحل احمر وابيض، ومن بعد الاحمر والابيض تجيك الاخر يعني فتره هذا، يعني توصلوا لواحد المرحله واحد السن بزاف، يعني عاد باش توصل لسمطه حمراء، يعني انت راه وليتي بروفيسور في الجيجيتسو، يعني وليتي خبير ديال الجيجيتسو صافي. يعني تكون عمرك هذيك الساعه واحد 70 سنه ولا 80 سنه على حسب الله طول في العمر. المهم انا جيت اليوم غادي نوريكم واحد التكنيك هو ساهل بسيط، كأن الناس انا غادي دابا غنبدا معكم البدايات ديال الجيجيتسو من الحزام الابيض حتى الحزام البنفسجي حتى الحزام البراون اللي واصل ان شاء الله غادي نوصل له انايا، اللي ما بقى لي والو ان شاء الله غادي نشدو ان شاء الله باذن الله. حتى الحزام البراون التكنيك ديالو عندك، التكنيك الحزام الابيض غادي نوريه لكم ان شاء الله في الحلقه هذه ديالي. غادي نوريكم الحزام الابيض شنو خاصك تتعلم فيه كاساس الحزام الابيض، كيفاش اوبن ذا جارد، يعني تفتح الجارد ديال الخصم ديالك، او انك ما تخليش الخصم ديالك يفتح الجارد، يعني كيفاش تطوف الجارد ديال الخصم ديالك، تفتحه والطوف ديالو، يعني تفوت الخصم تاخذ 3 نقاط. ومن بعد غادي نتعلموا الماونت جارد، الماونت كيفاش تطلع فوق كرش الخصم ديالك باش تاخذ 4 نقاط. ومن بعد ان شاء الله غادي نتعلموا الارم بار، نتعلموا الكيمورا، اوموبلاطا، نتعلموا التريانجل، يعني بزاف التكنيكات كيفاش. وغادي انا نوصل معكم حتى لمرحله لان البريمبولو التكنيك المتطور الحالي، لان كاين التريانجل، كاين بزاف تريانجل من الوضعيات اللي تاخذ منها تريانجل. مثلا كاين الباس جارد، عندك بزاف يعني المرحلات اللي تاخذ الباس جارد. الاوبن جارد انا غادي نخدم معكم في اول اساس، غادي نخدم معكم الاوبن جارد اللي غادي تقدر تفتح الجارد ديال الخصم ديالك بسهوله، وكيفاش تطلع منه وتاخذ 3 نقاط وتساوي باس جارد. كاينين شي ناس عندهم الجارد واعر، وكاينين شي ناس انه تيخلي الجارد ديالو مفتوح ولكن ما تقدرش تفوتو، ما تقدرش تاخذ عليه 3 نقاط. وما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو هذا باش نخلي لكم اغلب الشرح، ونقدر نشرح لكم وانا خدام في الباس جارد، نقدر نكون ملتزم الصمت لاني غنكون مركز كيفاش التكنيك نطبقه بالضبط بلا ما نهضر عليه. واذا ما شرحتوش غادي نشرحه وانا في الاول جارد عادي. غادي نبدا هو سد عليا الجارد ديالو من اللور، وغادي يشد لابيل ديالي، غادي يشد الكيمونو ديالي من يدي، ومن الفوق غادي يشد الكيمونو. وانا اكيد هو هذا الخصم غادي يكون تيدافع، يعني هو ساد. غادي انا اول حاجه خصني نبدا كيفاش نفتح الجارد ديالو باحكام.
يعني غادي نشد الكيمونو الروفير ديالو بجوجهم بحال ما هكا على منطقة المعدة. غادي نفتح منطقة المعدة باش انا نحاول يعني نضغط عليه باش يكون عنده واحد البريشر، يكون عليه كما قلت لكم يكون عليه واحد البريشر، يكون عليه واحد الضغط. وهنا في رجلو غادي نشد السروال وغادي نضغط بالكوع ديالي على الركبة، حيت الكوع على الفخذ تعطي واحد الالام اللي غادي يخليه يفتح الكارد بز منه. اون فوا غادي نفوت خصني نكونترولي الرجل اول حاجه باش ما يرجعش يدير هيب سكيب. ملي غادي نكونترولي الرجل انا غادي يكون هو يعني خلاص ما عندوش مفر مني، غادي نفوت الكارد ديالو. كاين المرحله الثانيه اللي هي هذه دابا غادي نوريها لكم. نشد السروال بجوج ونفتح بالكوع ديالي على الركاب على الفخذ ديالو بجوجهم ورجع اللور، ونشد عاوتاني كما تشوفوا غادي نضغط. شوفوا اللي ما شادش فيها الرجل انا وقف بهذا الاتجاه هذا، ما نوقفش بالاتجاه الثاني، لان الاتجاه الثاني اللي وقفت به هذا الاتجاه هذا الا وقفت به غادي يشد لي رجلي، غادي يشد لي رجلي ويقدر يعني غادي ما يخلينيش ندوز. غنوقف بحال ما هكا وغادي نهز معايا اليد، غنحاول انني نرفعها باش اليد تكون عندي انا حاكم له في رجلي، ونضغط له على الركبه كما تشوفوا. غادي ننزل نفس الطريقه، غادي نكونترولي الرجل. شوف الرجل الثانيه فين محطوطه، غادي نحول الاتجاه اليمين ديال اليد وغنفوت بطريقه عاديه سليمه، لانه كل ما انا تنكون ضاغط له على وجهه كل ما انني تنبريشر له يعني تنفقد له التوازن ديالو او تنربشو بهذيك، ندير له ازعاج بالبريشر على الوجه. كاينه المرحله الثالثه غادي نغيرو باش الواحد يكون يعني عنده اكثر من اختيار عنده اكثر من تكنيك في الاوبن جارد. راه كاين اكثر من تكنيك واحد. عاوتاني غادي نوقف بهذه الطريقه، غادي نورك على الرجل من جهه الركبه. اون فوا تيفتح جهه الركبه دايريكت يعني اوتوماتيكمون خاص رجلي تشد الركب، تشد له الرجل ديالو وتفوت عادي. مسألة عادية بسيطة جدا. كل واحد غادي يقول مثلا هاد التكنيكات هادول عارفين، التكنيكات غادي نبدا نطبق فيهم بلا ما نتكلم. شوفوا معايا دابا هاد التكنيك هذا تاني كما تنشرح. عندك هذا التكنيك هذا تتهول يعني تشد لابيل من جهتين، تتخشي الركبة ديالك باش تفتح، تضغط له على المنطقة في الوسط، تبريشر عليه تيفتح بز منه وتتكمل الباس ديالك عادي بلا ما تيزعجك ولا حتى شي حاجه. شوف تتورك تدير بحال هكا، تتبريشر تتنزل باس. عندك ديما خاصك تشد الراس، جهة منطقة الراس مهمة جدا انك تمسك في جهة راسو انه باش ما يكونش عليك شي غلط. هنا شوف تترجع تتهز الرجل، تتعاود اغان تتهز بريشر، تتقلب، تاخذ الرجل، تاخذ باس جارد. هذه فيها ثلاثة نقاط باس جارد. عندك هذه تتفتح الرجلين مرة ثانية بهذه الطريقة هذه، وإن فوا بتتفتح خلاص خاصك. أتمنى لكم نهار سعيد. دعمونا إن شاء الله في القناة ديالنا. نتمنى لكم تسناونا في التكنيكات الجديدة إن شاء الله اللي غتكون